شلونك خويا مصطفى؟ هلا بحبيبتي. شلون صرت؟ فوت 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 فوت، شوفونا من اول شعره طالع. فوتي حبيبتي فوتي. مشكورة خويا. فوتي هنودي، منور الصالون بصوفي. مشكورة. منور الصالون مالتي عين هنودي. مشكورة خويا مصطفى، مشكورة. يا رجل موتني، لا يحبني، لا ينام يمي، موتني. ورش ايش حقه؟ اذا احنا نجيبها منين؟ من الريحة مبينة ذيك شيء خوش. إيه. اذا شاف شو هذا شتي لو ما شافتك، المفروض ما اخذك خيط، انا اخذك بحبل مال ملابس. بحبل مال ملابس، مال سيارات، بس خلصني. يعني هسه شنو هو؟ وكيف اشتري؟ هسه راح اطبق مش مدافع نيجيري. إيه. اطلعك مشجع روسي. اتفقنا؟ اتفقنا. اشتغل. بس يقوم يحبني؟ يقوم يحبك. ايه. بس انت حاولي يعني هم شوي سبح، نظافة، انما اهم شيء النظافة، خوش؟ ادري هم يحبون الاخلاق، بس احنا شو نريد؟ نريد نظافة، خوش؟ هاي خويا مصطفى، مشكورة. ابلش؟ بلش. ما وصلش بالسبح. هاي من ناوي اقوم اسبح. هذا تعرفون شو يسمونه هذا؟ شو يسمونه؟ والله ما ادري. شوفين هذا؟ هذا يحافظ على البشرة، خوش؟ إيه. ويسويها منتعشه. شوف حبيبتي، اسوي لك مساج. يمكن شوار بشر بدل صابعي. صديق شديد. وين البنوته؟ ما تجي لي وين خاطر الله. وش اسمه رجلك؟ ها؟ شو اسمه؟ مع اللاوي. علاوي. سواء علاوي شنو؟ ما عنده ذوق؟ لا، من زوجتي حلوة. اه. هاي طبعا يسمونها مساج، يوخر شنو؟ شكو بسامير، شكو هاي، خوش؟ هاي. يعني ان شاء الله كله خير ان شاء الله. مشكورة. يلا روحي هسه، روحي هناك تغسلين ببيتك، خوش؟ إيه. ومن تجي نور هي راح تكمل لك شنو وين؟ الخياط. ها؟ اي هسه بس انا ما راح اخذ منك لان بعد عندك شغل هواي. يلا. خوش؟ ما وصلت اول ما تروحين السبع السبع السبع. ما يخالف. يلا عافية حبيبتي. يلا. الله وياك، شايف كل خير ان شاء الله ويحبك علاوي. مشكورة خويا مصطفى. هلا هلا، روحي الله وياك. مصوفي. هلا وسمر حبيبتي. وش طب طب يشوفون شعرنا بالنار، يشوفون شعرنا دول ما يخافون من الله. هلا حبيبتي سمار، نورت الصالون، والله مشتاقت لك، وينك؟ فدوى قلبك، والله متواعدة من واحد لواحد، كل يومية ولا واحد، كل يومية. ها فرج. ويعرفون ليش ما ويعرفونك ويومين متواعدة. يومين متواعدة. قام انقلط امك. والله والديك. باي نزل عبالي، نزل على مود اشتغل لك شيء راحتي اليوم. الشعر الحرير. شنو هاي لابسه باصمه المستشفى؟ وخري وخري صار سنيش. اي وين كلبه؟ وين الفلوس طبك يلا؟ يا فلوس مو طيتك. ما يخالف، هسه انت اليوم شدت شغل. انا مصوفي اريد النيش. ليش قمر؟ تفشيني فوق ما طلبك فلوس؟ مو طيتيالك. طيالي هسه المهم راح احاول اميش لك، خوش؟ حاول، شو تحاول تمشين طيب؟ ليش شعرك فرد نوب صاير تعبان؟ اي والله. وش صار لي شعرك صار لي محترق؟ سنة ما سابحه. شعرك محترق مثل هذيك، تعرف نفسها راحت. شعرك محترق. اي. وبي تقصف وتعبان فوق لا تردين تمشي. هسه الله اعلم كم حشرة راح يقل. يا بي قد عدد الحشرات بالعراق كيف؟ خليني اشوفك اذا هيك بي حشرات انا تلعب نفسي وما اقدر اكمل وياك، وتجيبي لي فلوس لعليك، خوش؟ ما عليك. حكي زايد ما اريد. يلا اشتغل اشتغل. وش بس قبل؟ ما اشتغل والله، ما اشتغل بعد، والله ما اشتغل. وش هاي ليش؟ وش شعرك كله قمور؟ مو قلت ليش صار لي سنة ما سابحه، هسه عوف الشعر، اي بس لف شفايف. والفلوس اللي اطلبك اياها؟ انطيك اياها والله، بس خل اقطع هذا. بس تقطيني؟ اقطع والطيار ايش كلمة؟ انت من جماعة العاش عقاد؟ اي رصيد وفلوس. منين ترحم من الله؟ منين ترحين من الله ولدي كم مقاط يا المخطاطه؟ يلا سوي لي المهم انا شبايك. شغله، انا اخذ فلوسي بس اخلص تعطيني اياها، خوش؟ اخوش انا انطيك شالك، بس سوي لي شبايك بيه. انا اشتغل نفخ شفايف، تدرين بيش؟ اشتغل 250، يعجبك؟ اوي عزه، ب100 ب100، واذا مو ب100 فلوسي حتى ذنيك السابقات ما اعطيها لك. حتى ذنيك فلوسي؟ ما اعطيها لك اذا مو ب100، هن ب100 هي 100 الشغل. عزا العزاني، اذا ما اسوي لك نفخ شفايف ب100. اي والله. ب100 بس رخيص، عادي؟ عادي، روح فدوى لهالشوارع. وسوي براطم وشيك عبالك بين بنشر. هو انا اريد اكون حلوات من بينات اقوى من بين راسي. راح انفخ لك شفايفك بال 45، عادي؟ يشتغل، اهم شيء حلو. خلي بالك شوي المراية، ما راح اجيب لي ادوات واجي. هاي ادوات نفخ الشفايف ب 100000 عندي، اطلبها 250، وهسه هاي ب 250 اقولها تقول ب 100. هالقد ما فقيره، تريد تاكلني، تريد تاكلني. يا اذا ما اخليه يلعب على شفايفها هيجي انا مو ام صوفي. عين ام صوفي، وين ادوات النفخ؟ استعجلي لي. جيتك حياتي، جيتك. يلا. حبيبتي، انا بيش اطلبك؟ طلبيني 250 بس، واعطيك 100، انت صاحبتي. ما تخافين من الله؟ ايه. يعني اطلبك من هناك 250، وهسه نفخ شفايف 250 تردين 100، ليش؟ والله ما عندي، واعطيك انا مو هسه 100، اعطيك انا شوي شوي بعد سنتين هيجي. ما يخالف، فدوى لك. انا نفخ شفايف تدري بيش راح اسوي لك اياها هسه؟ ايه. راح اسوي لك اياها ب 25000 بس. مو انت حبيبتي. قولي ليش؟ ليش؟ لان حقك يستاهل ادوات نفخ الشفايف ال 45. يما فدوى القلب حبيبتي.